السلام عليكم خاوتنا. في هاد 207 كما تشوفوا HDi راه عندنا problème تاع tirage، tirage عنده ناقص ميت كاع. باينة بلي غادي كي جي عندنا على جال problème tirage غادي نفيريفو التيربو، نفيريفو ال soupape تاع التيربو، نشوفوا لا كاين fuite في les durites، هادو كاع ينقصوا ال tirage. كي شفنا بلي ما كان لا fuite لا والو، ومن بعد شفنا ال soupape بلي ما تحلش غاية و les durites كي واحد ياكسيري لي وهنايا نطبزها كيما هكا بيدي نطبقها ما تنتنفخش. ايا شادرنا حنايا رحنا قلعنا هذا ال tuyau هذا اللي يخرج منا direct من ال pompe à vide، هذا قلعناه ودرناه هنا direct في التيربو في هذا في هذه، وهذا ال tuyau يفوت الاولى على هذا ال électrovanne يروح الاولى ليه، ومن بعد كاين tuyau واحد اخر يعاد يروح لل soupape. تسمى درنا كيما هكا حنايا من pompe à vide لل soupape تاع تيربو هي باش نسيو. وكي درناها ولات l'auto مريقله، ومن بعد من شفنا كيما هكا ولات مريقله تما عاد وين رحنا شرينا électrovanne و l'auto ولات ما شاء الله. وربي يحفظكم خوتي وبارك الله فيكم.